مرحبا وأهلا وسهلا فيكم. معكم سارة نجار. درسنا اليوم عن الصيغ المصدرية باللغة الألمانية. في عنا 3 صيغ. الصيغة الأولى هي أومتسو ومعناها لكي. شرحت هي الصيغة بقناتي، رابط الدروس موجود بصندوق الوصف. أونتسو معناها بدون، und anstatt معناها بدلا من. بهذا الدرس رح نعرف إيمت وكيف نستخدم هدول الصيغ. Was man über Infinitivkonstruktionen wissen sollte. ما الذي ينبغي على المرء معرفته حول الصيغ المصدرية؟ Infinitiv مصدر، Konstruktion صيغة. Infinitivkonstruktion صارت صيغة مصدرية. Die Infinitivkonstruktionen zu, ohne zu und anstatt zu sind unabhängig von bestimmten Verben. هدول الصيغ هن مستقلين عن بضعة أفعال. Sie haben andere Funktionen. لهم أدوار أخرى. Die Funktion أداء، دور، مهمة، وظيفة. هذا 4 معاني لهي الكلمة. Sie haben allerdings gemein. ولكن لهم شيء مشترك. Dass das Verb im Infinitiv am Satzende steht بأن الفعل يكون بصيغة المصدر في نهاية الجملة und dass sie subjektlos sind وأنهم مجردين من الفاعل. تمام؟ يعني ما في فاعل بتلاقوا بالصيغة المصدرية. الصيغة الأولى شرحتها ولكن كإعادة بسيطة حطيتها بمثال. schaltet den Fernseher ein, die Nachrichten zu sehen. هو يشعل التلفاز ليرى الأخبار. بدأنا الصيغة المصدرية بعد الهاوبساتس، بعد الجملة الجانبية. بعد بفاصلة بدأنا الصيغة المصدرية. نضع فاصلة ونبلش بالصيغة المصدرية. نكتب كل الجملة وبنهاية الجملة تسو plus infinitiv schließt den Satz ab. يعني تسو زائد الفعل بصيغة المصدر تنهي الجملة. وقت قلت لهم شيء مشترك ألا وهو الفعل بيكون بنهاية الجملة ومصرف بصيغة المصدر. لاحظوا zu sehen, zu verabschieden, zu arbeiten. دائما الفعل بصيغة المصدر. أوكي. Helmut ging nach Hause, ohne sich zu verabschieden. Helmut ذهب إلى المنزل بدون أن يودع أحد. تمام؟ ليش قلنا هون dass sie subjektlos sind بأنهم مجردين من الفاعل؟ لأنه ليتحقق الشرط وتقدر تستخدم بجملتك صيغة مصدرية لازم الفاعل الموجود بالهاوبتساتس اللي هو هون هو يكون مطابق للفاعل الموجود بالنيبنزاتس أو بالأولى فينالزاتس، يعني للفاعل الموجود بالصيغة المصدرية تاعتك لازم يكون مطابق. هو يشعل التلفاز ليرى الأخبار. هو أشعل التلفاز لحتى يشوف الأخبار، فالفاعل مطابق. Helmut ging nach Hause ohne sich zu verabschieden. كمان هون الفاعل مطابق. Der Programmierer surft im Internet anstatt zu arbeiten. يعني المبرمج يتصفح الإنترنت بدلا من العمل. أيضا الفاعل في الجملة الأساسية مطابق للفاعل بالجملة الجانبية. تحقق هذا الشرط بقدر بستخدم صيغة مصدرية. تمام؟ هلأ حنتعمق أكثر بالصيغتين المصدريتين الأخيرات. عنا ohne zu. Die Konjunktion ohne zu kann anstelle einer Negation benutzt werden. يعني التصريف ohne zu أو أداة التصريف أو الصيغة kann anstelle einer Negation benutzt werden. نستطيع نستخدمها بدلا من نفي أو رفض. كيف يعني؟ مثلا Der alte Mann steht plötzlich auf. hat nichts gesagt. الرجل مسن ينهض فجأة. هو لم يقل شيئا. تمام؟ حسيتوا جملتين صحيحات 100% ولكن في شيء ركيك. أوكي؟ فلذلك وقت الإنسان بيتقدم بالمستوى بصير بيعرف أمور أكثر، فيني أربط أنا هالجملتين ببعضهم وشكل جملة مفيدة وصحيحة أكثر. Der alte Mann steht plötzlich auf, ohne etwas zu sagen. الرجل المسن نهض فجأة، ينهض فجأة بدون قول أي شيء. ohne etwas zu sagen. هون استخدمت صيغة مصدرية.
تمام. والفاعل في الجملة الأساسية مطابق للفاعل بالجملة الجانبية، فبقدر استخدم هاي الصيغة. فهون كان أنشتله أنا نيغاسيون، نقدر نستخدمها أنشتله بدلا من نفي. أوكي، هي الأداة أو هي الصيغة المصدرية نستخدمها بدل من نفي أو رفض. هو هون نفى، ما قال أي شيء، يعني ما صار أي شيء، رفض قول شيء. تمام. Lia machte letzte Woche einen Ausflug nach Malaysia. Sie hatte ihre Eltern nicht gefragt. ليا عملت الأسبوع السابق رحلة أو نزهة إلى ماليزيا. هي لم تسأل أهلها. Sie hatte ihre Eltern nicht gefragt. Eltern هم أولياء الأمور. Lia machte letzte Woche einen Ausflug nach Malaysia, ohne ihre Eltern zu fragen. ليا عملت الأسبوع السابق رحلة إلى ماليزيا بدون أن تسأل أهلها. تمام. حتى الفاعل هون مطابق، بدأنا الصيغة المصدرية بعد الجملة الأساسية، وبالنهاية الفعل ذهب إلى نهاية الجملة وصار بصيغة الانفينيتيف. أوكي، ولا تنسوا النقطة بنهاية الجملة. Unsere Lehrerin verließ das Klassenzimmer. Sie hatte den Computer nicht ausgeschaltet. معلمتنا غادرت أو تركت الصف. Sie hatte den Computer nicht ausgeschaltet. هي لم تطفئ الحاسوب. Unsere Lehrerin verließ das Klassenzimmer, ohne den Computer auszuschalten. يعني معلمتنا غادرت الصف بدون أن تطفئ الكمبيوتر أو الحاسوب. بالأفعال المركبة مثل الفعل ausschalten اللي بتقع بالمنتصف بين الجزء الأول من الفعل والجزء الثاني. Okay, auszuschalten, aufzustehen, einzuschließen. Okay. Klaus antwortete auf die Frage. Er überlegte nicht lange. Klaus أجاب على السؤال. هو لم يفكر طويلا. Klaus antwortete auf die Frage, ohne lange zu überlegen. يعني Klaus فكر أجاب على السؤال بدون أن يفكر طويلا. تمام. Er ist weggegangen, ohne ein Wort zu sagen. هو ذهب بدون قول أي كلمة ولا كلمة. تمام. فهون بجميع هاي الجمل نستخدم تجي بمعنى بدون أن. جملة أساسية، الفاعل بالجملة الأساسية لازم يكون مطابق للفاعل بالجملة الجانبية، واللي تسو بلس infinitive بتكون بنهاية الجملة. أوكي، هي كل القاعدة. هلأ anstatt zu. Die Konjunktion anstatt zu benutzt man, wenn etwas anders passiert als die erwartete Situation. يعني التصريف anstatt zu اللي هو معناه بدلا من يستخدمه المرء wenn etwas anders passiert عندما يحدث شيئا ما als die erwartete Situation لم يكن متوقع. يعني وقت الشيء بصير عكس الشيء المتوقع أنه يصير. مثل هاي الجملة: Wir sollen sofort losfahren. Wir sollen nicht länger auf Marianne warten. سويناها نحن ينبغي علينا أن ننطلق، لا وما لازم، لا ينبغي علينا أن ننتظر أطول من هذا على ماريانا بماريانا. ماريانا ما بعرف عم بلفظ الكلمة صح لأنه هي فرنسية الكلمة بظن. هو الشعار الوطني الجمهورية الفرنسية، وهي تجسيد للحرية وللعقل. فبتلاقوها اللي سافر على فرنسا بلاقيها موجودة كتير بالبلديات بأماكن حكومية بلولا ماريانا. Wir sollen sofort losfahren, statt auf Marianne zu warten. تمام. يجب أن ننطلق بدلا من أن ننتظر بماريانا. Okay. Lutz ruft mich nicht an. Er schreibt mir eine E-Mail. Lutz لم يتصل، ما بعرف إذا لوتس شاب ولا بنت بس بظن شاب. لم يتصل بي. Er schreibt mir eine E-Mail. هو يكتب لي رسالة إلكترونية أو بريد إلكتروني. Statt mich anzurufen schreibt Lutz mir eine E-Mail. بدلا من أن يتصل بي يكتب لي لوتس بريد إلكتروني. Statt mich anzurufen. الفعل anrufen بيأخذ accusative. Er ruft mich an. فبدلا بدي أقول بدلا من أن يتصل بي أو بدلا من الاتصال بي
statt mich anzurufen. Okay, schreibt Lutz eine E-Mail. فيني أقول كمان Lutz schreibt mir eine E-Mail statt mich anzurufen. فينا نعكس، بس بالنهاية تبقى أنه هون الصيغة المصدرية هي الجملة الجانبية. أوكي، الفعل دائما موقع 2 بالجملة. Sarah bleibt zu Hause, sie fährt nicht in Urlaub. سارة تبقى في المنزل، أو بقيت تبقى في المنزل. sie fährt nicht in Urlaub، ما راحت بإجازة أو بعطلة. Sarah bleibt zu Hause statt in Urlaub zu fahren. سارة تبقى في المنزل بدلا من الذهاب في إجازة أو في عطلة، يعني تسافر Urlaub. فكمان أيضا نفس الشيء statt in Urlaub zu fahren. فيني أقول Sarah bleibt zu Hause statt in Urlaub. لا، هيك أصبت شيء. تمام. Wir werden sie anrufen anstatt ihr einen Brief zu schreiben. نحن سنتصل بها بدلا من أن نكتب لها رسالة. أوكي. فيني أقول anstatt ihr einen Brief zu schreiben werden wir sie anrufen. أوكي، فينا نبدل، ولكن هيك أصح، يعني هيك أضبط للجملة موقع. Wir werden sie anrufen، نحن سنتصل بها anstatt ihr einen Brief zu schreiben. قلت هون ihr لأنه الفعل schreiben، ich schreibe مثلا dir etwas، ich schreibe dir einen Brief، ich schreibe dir eine E-Mail. فالفعل schreiben بياخد داتيف، الشخص اللي بتكتب له. ihr sie، هي الضمير بالداتيف بصير ihr. أوكي، هي كل القاعدة. طبعا اللي بيسأل نفسه شو الفرق بين هون إذا قلت شتات وبين إذا قلت أنشتات. أولا الفرق بيناتهم يعني شرحه ما له أي فائدة أو ما له أهمية بصراحة، فاثنيناتهم معناهم بدلا من. وحتى إذا بدي أشرح الفرق بين أنشتات وبين شتات هو لمستوى البيت 2 وليس لمستوى البي 1، وما له أي أهمية. طبعا بنصح إن الواحد إذا حابين تعمقوا حبترك لكم مقالة عن شرح الفرق بين أنشتات وبين شتات، أوكي، من موقع دودن، رابط تلاقوه أيضا بصندوق الوصف. تمام، بتمنى تكونوا فهمتوا علي الدرس، وبتمنى أيضا شاركوا الدروس لكل الأشخاص المهتمة بدراسة اللغة الألمانية، وإن شاء الله بشوفكم ألف خير يا رب بدروس القادمة. سلام.